تو خرج بالمياه كل شيء به. شفت الديزيام تو عن الاكسلير ساي ما بدي تقدم قدام. اي تصفير هذي برمشي كسر شوي وسيب ده كسر شوي وسيب كسر شوي بزين سيب رجلك. اي في وسط البوات هذا في وسط البوات ما يعمل شيء عادي خف منه يعمل شيء. اي وسط البوات نرجعوا. اي رجع ندور من غادي يرجع. مش حالة جراف. بدل شو نسيت ثبته 75 80 وما تبدل شيء في الموضوع. بدل شيء هذا بالقوات نفسه. شو اسمه حتى ثبت معناها ما فماش بافيه لا في البوشار. لا ما زال زيت كما هو. لا بادية. شفت اللي هبطته. اي بادية. لا هي بادية في الكورونا مش في البوات. في الكورونا في اللي دوروا العجل القطعة سموها الكورونا دور العجل هي اللي فيها المشكلة. في البداية كما احنا قبل الكاتسون تروان نسمع صوتها كان نخرج عليها ناس. اي هيك في البونريير يبدا في البونريير. اي انما هذه البونريير في وسط البوات. في وسط البوات هذوما التراكسيون افون اللي هم يدوروا بالكاردونات من قدام. شفت اكسيلاري ما عادش تسمع. اي طبعا ما هو اللي الحمل موجود. وقت الحمل على الكاردونات يمشي. كي تسيب الكورونا تولي تخدم وحدها تنزل عمريج يسكت. خاطر الكورونا انت فصلت الكورونا على العجل. هذاك الزفيف هذاك هو في وسط البون انما هي ما فيهاش بون. البون في وسط البوات يعني في وسط الديفرنسيال في وسط الديفرنسيال اي في وسطها مش حاجه قراب ما يعملش شيء ما يعمل حتى شيء. انت ما زلتش ديما كما هو. والله حسيت المده هذه انت مركز عليه زيد. انت مركز عليه زيد. انت نسيت ولا ينساك ده كردو.